في احد مو غشمرة، غازلها مو على وشنو غشمرة. سوى؟ لا لا. إيه. إيه، كان والله ندم. لا، إيه. اعتقد امين. زين، من ضمن الاشاعات اللي طلعت عليكم، شفت يعني انا شفت بعض البروفايلات قالوا في يعني نغزوا عليكم ان انتم قاعدين تمثلون الحب وما شنو كيت، وان انتم اساسا مو متجانسين عشان الاعلانات وعشان ال social media. اول شيء الاعلانات طلعت ترى مو احنا اللي كنا دارسين لها. هي طلعت فجاة، واحد هم قال يطلبونا. انت إيه، ما احنا ما سوينا شيء.